السلام عليكم وأهلا وسهلا فيكم. اليوم راح أعمل معاكم اللبن الزبادي أو اللبن الرايب. راح أعمله بالحليب الطازج وبالحليب الناشف وبالمبستر، كلهم نفس الطريقة، نفس خطوات العمل، بس النتيجة اللي بتختلف بالنهاية. القاعدة عندنا لكل لتر من الحليب راح نحتاج له ملعقتين من الزبادي اللي هي الترويبة، أو يعني الخميرة اللي هي راح تروب لنا الحليب. طبعا لازم لما نستعملها ونضيفها للحليب تكون بدرجة حرارة المطبخ. راح أبلش معاكم بالحليب الطازج، وبما إنه طازج لازم بالأول أصفيه من الشوائب، وأنا واثقة منه بس للاحتياط. هلا بدي أغليه على درجة حرارة هادية لمدة 5 دقائق لحتى يتعقم. بعدين بدي أبرده لتوصل درجة حرارته أو لما تتعدى 50 يعني، فبدي أخليها من 47 ل50 بواسطة الميزان. لو ما عندكم ميزان ما في أي مشكلة، ممكن تحطوا إصبعكم بالحليب وتعدوا لل10، بس لا تعدوا يعني بسرعة. بدكم تعدوا يعني تقريبا 10 ثواني. إذا تحملتوا الحرارة بيكون تمام. راح نضيف له يعني اللبن. هلا بنحط كمية الروبة زي ما هي وبنصبها على الحليب وبنحركهم شوي. ما تبالغوا بالخلط لأنه راح يصير يمط معكم بعدين اللبن، يعني راح يصير فيه مطة بعد ما يتروب ويجمد. بس هيك تحريكة بسيطة، وبنغطيه بنلفه بحرام مكان دافي. في ناس بولعوا الفرن، بحموا الفرن وبطفوا بعدين بحطوا بالفرن، بده تقريبا 4-5 ساعات. أنا لا، أنا بحب ألفه بحرامات، بعمله من الليل بخليه للصبح. هون أنا خليته تقريبا 12 ساعة. هيو ما شاء الله جامد. بس طبعا رح يجمد أكثر لما نحطه بالثلاجة. صباح الخير. بالنسبة لمكونات اللبن، يعني لما بدنا نروم اللبن بس رح نحتاج لحليب ولبن بس. الحليب طبعا إما سائل أو ناشف زي ما أنا رح أعمله اليوم. يعني بيعطي نفس النتيجة، بس إنه بيكون الطعم بالسائل غير، يعني أطيب شوي، وخاصة لو كان طازج. هون أنا زي ما حكينا بدنا نعمله بالناشف. هون حطيت 9 كاسات مي بهاي الكاسة. كل كاسة مي، كل 3 كاسات مي إلهم كاسة حليب ناشف. يعني أنا هون حطيت 9، راح أحط 3 كاسات حليب ناشف، وآخر شي بزيد كمان شوية هيك، يعني تقريبا ربع كاسة. على البارد راح نذوب الحليب مع المي، وبعدين راح نرفعه على النار لحتى نغليه. طبعا بس نتأكد انه ذوبنا الحليب تماما راح نرفعه على النار. كمية اللبن اللي راح نحطها او الزبادي اللي راح نحطها مع الحليب لحتى يتخمر ويصير عندنا لبن او زبادي، هون تقريبا لترين، يعني ما يعادل لترين حليب صار عندي. راح احط لهم تقريبا علبة زبادي صغيرة اللي هي وزن 170 غرام، او
يعني ما يعادل 4 ملاعق بملعقة الطعام هاي الكبيرة. 4 ملاعق، يعني لكل لتر ملعقتين مليانات من الزبادي. هذا الزبادي أنا مروبيته في مرة سابقة، شايفين شو جامد. عشان هيك أنا بزود كمية الحليب الناشف لحتى شوي يعطيني يكون متماسك، لأنه يعني قوامي بيكون غير قوام الحليب السائل. بس هلا رح نرفعهم على النار ونستناهم لحتى يغلوا. هون الحليب بلش يغلي، بدي أخليه يفور بس يعني فورة واحدة لحتى تتكون طبقة القشطة. أكيد طبعا النار لازم تكون هادية، بس مجرد ما ارتفع راح نطفي الغاز. برضو نفس الشي راح أخليه يوصل لدرجة حرارة أعلى من الجسم بشوي. أنا هون ما راح أستخدم ميزان، راح أستخدم حاسة اللمس، بس مجرد إنه يعني نتحمل الحرارة زي ما حكينا. خلاص بيكون صار جاهز إن نضيف له اللبن أو الروبي يعني. بس أول شي رح أدير الحليب بعلبة اللبن هاي، يعني ما بعمل دعاية أنا، بس لأني رح يطول عندي بالثلاجة ورح أحتاج للطنجرة يعني، بس مش أكتر. هاي القشطة رح أرجع أحطها على سطح الحليب. لو ما بدكم إياها عادي ما تحطوها، بس أنا شخصيا يعني بحب اللبن تكون عليه طبقة القشطة ظاهرة فيه. بصير أطول شوية لبن وأحط في كل مكان، أوزعها على داير ما يدور الطنجرة أو العلبة. في ملاحظة بحب أحكي لكم إياها، إنه أحيانا لما نعمل لبن بيطلع عنا في مطة، فهاي إما بيكون الحليب ساخن زيادة عن اللزوم أو بارد زيادة عن اللزوم، أو مرات بيكون طبيعة اللبن اللي بنروب فيه يعني مش بنكون يمكن حاطين له نشا أو شي، فما بنجح معنا. فإحنا نحاول نجرب أول في نوع لبن نستعمله كروبة، لو طلع معانا مزبوط ما نحاول ما نغيره. خلاص هيك بس تحريكة بسيطة. وهلا هاي القشطة راح ارجع احطها هون على وجه اللبن. خلاص هيك انا راح اغطيه واكمره في الحرامات، راح اخليه تقريبا يعني 12 ساعة او اكثر، عادي ما بأثر ولا بصير له اي شيء، العكس كل ما طول يعني بخمر احسن. فانا راح احطه واشوف، بس افتحه واحكي لكم كم ساعة ضل وهو مغطى. طبعا هون بعد مدة الترويب أنا حطيته بالثلاجة تقريبا يعني بجوز نهار كامل، يعني ما احتجته فخليته. فشايفين كيف ما شاء الله زي الجبنة. طبعا أنا بالنسبة إلي كل ما تطلع هاي المي بشيلها لحتى يضل متماسك ويحافظ على الحموضة. هلأ شوفوا ما شاء الله، يعني أحسن من الجاهز بمليون مرة، وما في مواد حافظة، وإحنا اللي عاملينه بإيدينا ومطمنين عليه. شايفين هاي القشطة؟ طبعا لما غلي الحليب ما بنكبها، بنخليها على وجه الحليب. يعني صراحة أنا إلي فترة ما بشتري حليب، كله بروبه في البيت، سواء من الحليب الطازج أو من الحليب الناشف. بتمنى من اليوم وطالع تصيروا تروبوا في البيت. هلأ الطريقة الثالثة، أنا حطيت كاستين حليب مبستر اللي هو طويل الأمد، وحطيت معهم كاستين حليب ناشف، بس طبعا يعني ذوبتهم بالمي، يعني حطيت كاستين مي مع 6 ملاعق حليب، ذوبتهم بعدين ضفتهم لكاستين الحليب المبستر، يعني صار المجموع عندي 4 كاسات.
عملت نفس الطريقة بالضبط، بس إنه في هاي الحالة زي ما شفتوا أنا وأنا بغلي فيه على النار ضليت أحرك فيه لحتى ما بدي تتكون طبقة القشطة. يعني للناس اللي ما بيحبوا يخلوها على سطح الحليب، بيحبوا الدسمة تتوزع في كل الحليب، يعملوا هاي الحركة. بس يغلي برضه نفس الشي، بدي يعني طريقة تبريده برضه كل شوي أروح وأجي عليه كمان بالمغرفة، أضلني أرفع فيه وأحرك فيه لحتى يبرد، لحتى ما بدي أسمح للقشطة إنها تتكون. نفس الشي طبعا حطينا للتر ملعقتين من اللبن الزبادي وحركتهم يعني لفيته بحرامات كالعادة. بس هنا يعني اضطروا البنات عندي استعملوا اللبن وهو لسه مش جامد، إنما يعني هو النتيجة كلها بأي طريقة عملتوها، بأي حليب عملتوه بيطلع يعني معاكم جامد وناجح إن شاء الله. بالنسبة للحموضة يعني فيكم تخلوه يعني مغطى لفترة طويلة، يعني حتى ما بصير له إشي، يعني ممكن 12 ساعة أكتر شوي عادي، ما رح يصير له أي شي. برضو المصل اللي بيطلع منه ممكن كل ما طلع تشيلوه، كمان هيك بتساعدوا انه يجمد اكثر ويصير حامض اكثر. وممكن انه تخلوا شوي من اللبن اللي انتو روبتوه وتصيروا تستعملوه كروبة، بيطلع يعني في المرات القادمة بيطلع عندكم اللبن كتير اطيب. ان شاء الله يكون فيديو اليوم عجبكم وافدكم. لا تنسوا دعم القناة. أشوفكم على خير، أستودعكم الله وإلى اللقاء.